رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض؟ ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة نعمه عليكم نعمه ظاهرة وباطنة عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا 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 أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير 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 ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى فقد استمسك بالعروة الوثقى
وإلى الله عاقبة الأمور. وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره. ومن كفر فلا يحزنك كفره. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا. إن الله عليم بذات الصدور. إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله. قل الحمد لله. بل أكثرهم لا يعلمون. بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. إن الله هو الغني الحميد. إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده. والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. من بعده 7 أبحر من بعده 7 أبحر persimmon. من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. كلمات الله. كلمات الله. إن الله عزيز حكيم. إن الله عزيز
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة كنفس واحدة كنفس واحدة फिर से पढ़ें كنفس كنفس واحدة إن الله سميع بصير إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى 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 وأن الله بما تعملون خبير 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 ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله
مخلصين له الدين وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين كالظلل كالظلل काफ को मोटा नहीं करेंगे, वाह को सिर्फ मोटा करेंगे. كالظلل كالظلل وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين مخلصين خافق الخير नहीं करें. مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد مقتصد دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور إلا كل ختار كفور إلا كل ختار كفور फिर से पढ़ें إلا إلا كل ختار كفور ختار كفور ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق إن وعد الله حق إن وعد الله حق إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم فلا تغرنكم الحياة الدنيا
ولا يغرنكم بالله الغرور ولا يغرنكم بالله الغرور بالله الغرور بالله الغرور غني غا بالله الغرور بالله الغرور ولا يغرنكم بالله الغرور ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس ماذا تكسب غدا ماذا تكسب غدا ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير إن الله عليم خبير کون کون سے حروف موٹے ہیں؟ کتنے ہیں پہلے تو یہ بتائیں. 7. کون کون سے؟ وہ جو میں نے الفاظ یاد کرائے تھے 3. خصہ سا ہے صا. اگر صاد کو سین بنا دیا پھر تو کوئی فائدہ ہی نہیں. ٹھیک ہے، صاد کو صاد ہی پڑھیں گے. خصہ ضغط ضغط قل قل. کتنے ہیں؟ 7. خا صاد ضاد غین طا قاف اور وا. کیا بولا میں نے؟ وا. غدا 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 نہیں، غا غا غدا. غرور جی. اور خلقکم خل خل خا. خل نہیں پڑھیں گے، خا. ما خلقکم. مق مقتصد. تا کو نہیں موٹا کریں گے، نہ دال کو کریں گے، بلکہ صرف قاف اور صاد کو کریں گے. کس طرح سے؟ مقتصد. مقتصد مقتصد مقتصد. ابھی بھی کچھ لوگ تا کو تا بنا رہے ہیں. پھر سے پڑھیں. مقتصد. ٹھیک ہے. اور کون سا لفظ ہے اس میں؟ یغرنکم. ٹھیک ہے، غین تو ہو گیا نا، خا بھی ہو گیا اور صاد بھی ہو گیا اور قاف بھی ہو گیا. کالظلل. جی کالظلل. کاف کو موٹا نہیں کرنا، وا کو صرف موٹا کرنا ہے اور لام کو بھی نہیں کرنا. کالظلل کالظلل وہ کالظلل. آپ لوگوں نے خود سے ڈھونڈی تھی اس کی ایگزامپلس؟ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ اپنے سبق پر آپ نے خود سے نشان لگانا ہے.
جو قرآن پاک آپ گھر جا کے کھولتے رہے، چاہے تفسیر کا یا پلین ٹیکسٹ کا، جو بھی کھولنا تو چاہیے، دونوں ہی. آج میں آپ کو ہوم ورک دے رہی ہوں، جب آپ پڑھیں گے تو سورۃ لقمان جو ہے پوری، اس میں سے آپ نے یہ حروف تلاش کرنے ہیں، اور ایک ایک دفعہ اس ہر جو آپ ڈھونڈیں گے اس کی آپ نے پریکٹس بھی کرنی ہے. نوٹ کرنا ہے کہ آپ موٹا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. اس کے آس پاس کے تو نہیں موٹے ہو رہے، صرف وہی موٹا ہو رہا ہے نا. ٹھیک ہے. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.